إلى موضوع آخر، والتراجع الرهيب الذي عرفه احتياطي الصرف خلال السداسي الأول من 2015 جعل الفاعلين في القطاع الاقتصادي يذوقون ناقوس الخطر، خاصة في ظل التدهور المستمر لأسعار النفط، ما يؤدي إلى العودة إلى الاستدانة مجددا. سوريا شعلال. في سيناريو كان متوقعا، أرقام مريبة حول تراجع قيمة احتياطي الصرف للجزائر خلال السداسي الأول لسنة 2015، حيث زادت متاعب حكومة سلال 4. فمع تراجع المداخل المتأتية من الجباية البترولية، خسرت الجزائر 30 مليار دولار من احتياطي الصرف. إذن المدخلات في الجزائر انخفضت، والعودة هو إلى المخزون، وأكيد المخزون سيتأثر والخزينة ستتحمل أكثر. وأهم شيء عندنا في الجزائر السياسة التي يجب أن نطبقها في الجزائر. إذا نقول ترشيد النفقات فهذا لا يكفي، لا بد أن نبحث عن بدائل وبسرعة، لا بد من اتخاذ بدائل وبسرعة. انهيار مداخل الجزائر المالية واستنزاف احتياطي الصرف سيجرها إلى تكرار سيناريو التسعينيات والعودة إلى زمن المديونية حسب الخبراء. إلا كملنا هذا راح ناكلوا احتياط الصرف تاعنا، كي ناكلوا احتياط الصرف تاعنا ومن بعد باش نديروا المشاريع باش نخلصوا نولوا نروحوا للاستدانة. دوك رانا ملاحين مستحيل خلصنا احتياط الصرف، لازم نروحوا للاستدانة، وكي نروحوا للاستدانة نولوا مكتفين. تاع فهمي تسلف لك الدرهم تعطوا لي هي تتدخل في التسيير تاعك الداخلي، وهذا يمس الامن القومي تاع الجزائر، يمس بالسياده تاع الجزائر. احنا ما نقبلوش باش نولوا لا فهمي يتدخل في السياسات تاعنا الداخليه. استمرار التقارير السوداء وتشاؤم الخبراء بشأن الوضعية المالية المستقبلية للبلاد يدق ناقوس الخطر ويستدعي حلولا استعجالية لأزمة قد تكون لها انعكاسات سياسية واجتماعية.